السلام عليكم. J'espère que vous allez bien. في هاد لا فيديو غادي نحاولوا نهضروا على لا ليسونس بروفيسيونيل. غادي نشوفوا علاش تكري هاد لا كونسيبت ديال ليسونس بروفيسيونيل، وغادي نشوفوا كذلك لا ديفيرونس اونتر ليسونس بروفيسيونيل بيبليك اي بريفي، وغادي نشوفوا لي بيرسون لي انتريسي بالليسونس بروفيسيونيل ولي كاركتيرستيك دو سيليكسيون، وفين غادي يمكن ليا نلقى لي كونكور ديال ليسونس بروفيسيونيل وكيفاش تيتحطوا هاد لي كونكور، وغادي نجاوبكم على لي كيسيون اللي سولتوني عليهم. دونك نبداو على بركه الله. علاش داروا هاد لا ليسونس بروفيسيونيل؟ على ودي حيت كاين واحد العدد من الناس اللي خداو باك بليس 2 اللي تلقاو واحد الصعوبه في انهم يدخلوا لسوق العمل. داكشي علاش كانت واحد لا نيسيسيتي باش انهم يزيدوا واحد العام ديال لا فورماسيون اللي تياخذوا فيه واحد لو كونتوني كي ريبون او بوزوان دو مارشي دو طرافاي. دابا غندوزو نهضروا على لا ليسونس بروفيسيونيل بيبليك اي بريفي، وقبل ما نهضروا على لا ديفيرونس بيناتهم غادي نقول لكم ان الوحيد اللي عنده الحق يعطي لا ليسونس هو ليطا. باش تكونوا فاهمين هاد القضيه، ليطا هي اللي عندها الحق انها تعطيك لا ليسونس. دابا لا ليسونس بروفيسيونيل بيبليك شنو هي واحد لا فورماسيون اللي تتكون في لي زيتابليسمون بيبليك، سوا لي فاكولتي ولا لي زيكول بيبليك، اللي تيديروا واحد لا فورماسيون انيسيال كور دي جور اي غراتوي نون بايون. خديتي هاد لا ليسونس بروفيسيونيل شنو يمكن لك دير به؟ يمكن لك تدفع به لي كونكور ديال الدوله، ويمكن لك كذلك تكمل به ماستر، غير هو الماستر خاصو يكون في نفس لا سبيسياليتي اللي خديتي فيها لا ليسونس. دوزو دابا ليسونس انيفرسيتير، هي واحد لا فورماسيون اللي تتكون في لي زيتابليسمون بيبليك سوا لي فاكولتي سوا لي زيكول بيبليك. هاد لا فورماسيون تتكون بالفلوس، ولكن فاش تاخد داك الدبلوم ما تيمكنش لك تدفع لي كونكور ديال الدوله، وما تيمكنش لك تكمل بها ماستر في الدوله. ندوزو دابا البريفي. بريفي تدير واحد لا فورماسيون اللي تتكون بالفلوس، ولكن فاش تاخد داك الدبلوم راه ما تيمكنش لك تدفع به لي كونكور ديال ليطا، وما تيمكنش لك تكمل به واحد الماستر في الدوله. يمكن لك تخدم به غير في البريفي ولا تكمل ماستر غير في البريفي. بالنسبه للسومي بيبليك كاينين شي ايكول تيقول لك انهم سومي بيبليك، خاص الا كان سومي بيبليك ان داك الدبلوم اللي غادي تاخد تكمل به ماستر في البيبليك. لي بيرسون لي انتريسي بالليسونس بروفيسيونيل هما الناس اللي عندهم باك بليس 2، سيتادير الناس ديال البي تي اس ولا لو اس تي ولا لو اف بي بي تي. لي كاركتيرستيك دو سيليكسيون خاص يكون عندك دبلوم على الاقل بواحد 12 على 20 على الاقل، غير باش يلا تقبل انك دوز كونكور. دابا فين غادي نلقاو لي كونكور ديال ليسونس بروفيسيونيل؟ اول حاجه خاص تكون عندك من قبل فكره على انك باغي تكمل لا ليسونس بروفيسيونيل، وتكون اختاريتي ديك لا فاكولتي اللي باغي دوز فيها لا ليسونس بروفيسيونيل، وتكون تدخل السيت ديالها باش تشوف لي زاكتياليتي اللي تتلونسي، باش النهار اللي غادي تلونسا داك كونكور ديال ليسونس بروفيسيونيل تكون انت عارفو ودفع ليه. غادي نخلي لكم تحت من هاد لا فيديو واحد اللين ديال واحد السيت اللي سميتو لورينطاسيون الشباب، اللي تيلوحو كاع لي كونكور ديال ليسونس بروفيسيونيل. غادي تبقى غير تدخل لهاد السيت وغادي تدخل ديك البلاصه اللي فيها ليسونس بروفيسيونيل وغتشوف كاع لي ليسونس اللي تيتلونساو. صراحه صحاب هاد السيت تيديروا واحد المجهود كبير حيت تيلونسيو كاع لي زانونس اللي كاينين ديال لي كونكور ديال ليسونس بروفيسيونيل، وفيهم المهم السيت فيه بزاف ماستر اي حاجه تلقى فيه، حتى المدن اللي فيهم لا ليسونس بروفيسيونيل، وغتلقى لي زيتابليسمون اللي فيهم لا ليسونس بروفيسيونيل. كيف ما قلت لكم من الاحسن تكون عارف ديك لا فاكولتي اللي بغيتي نتايا ولا داك ليطابليسمون اللي بغيتي نتايا تدفع ليه، تكون عارفو وتكون تدخل السيت ديالو. يعني لا ليسونس بروفيسيونيل تقريبا تيبداو ابتداء من الاخر ديال شهر 6 حتى الاخر ديال شهر 9. داكشي علاش وتتكون كل على حساب كل فاكولتي، وتتكون ديك لا ديغي محدوده. يعني تقدر كاين اللي غي يفتحوا هاد الكونكور المده ديال 10 ايام، كاين اللي المده ديال 5 ايام، كاين المده ديال اليومين. المهم داكشي علاش خاصك تكون حاضي مع ديك لا فاكولتي اللي بغيتي نتايا دوز فيها لا ليسونس بروفيسيونيل. دابا غنشوفوا كيفاش يتحطوا لي كونكور ديال ليسونس بروفيسيونيل. يكون عندك واحد تيست اكري،
ويقدر يكون عندك واحد تيست اوغال على حساب ديك لا سبيسياليتي اللي انت اختاريتي. كاين اللي ما تيدوزوش لوغال وكاين اللي تيدوزوه. التيست اكري شنو تيكون فيه؟ بحال مثلا انا كنت دوزت في كونطابيليتي فينونس اي لوديت في كازا. في هاد لا سبيسياليتي كان غير تيست اكري، يعني الناس اللي تقبلوا في تيست اكري غايدوزو نيشان يقراو هاد ليسونس بروفيسيونيل. عطاونا الكونطابيليتي جينيرال ولا فيسكاليتي. الكونطابيليتي جينيرال كانت فيها لي زوبيراسيون كورون وكانوا لي طرافو دافونتير، والفيسكاليتي كان فيها لياس وليار دي كاب براتيك. ودوزت واحد تيست اخر اكري لا سبيسياليتي l'entrepreneuriat et la création d'entreprise. عطاونا ديسيرتاسيون نهضروا على ليسبري دونتربريز. المهم نخلي لكم واحد اللي تحت من هذا لا فيديو غتلقاو فيه دي زيكزامبل ديال لي كونكور اللي تحطوا من قبل، وعلى حساب دوك لي سبيسياليتي، على حساب كل سبيسياليتي وكونكور اللي تحط فيها. دابا ندوزو للتيست اوغال. شنو يقدروا يعطوك في التيست اوغال؟ تيقول لك مثلا اول كيسيون تقدر يجيك هو بريزونتيفو. هذا هو اول كيسيون، خاصك ضروري تكون بريباري ليه وموجد ليه. حيت الا ما كنتيش موجد ليه يقدر يشدك لو تراك، حيت انت راك واقف قدام واحد اللجنه ديال الاساتذه. من الاحسن انك تكون بريباري لهاد لا كيسيون. الكيسيون الثاني اللي يقدر يتحط هو pourquoi vous choisir la licence professionnelle. والكيسيون الثالث مثلا يقدر يقولوا لك pourquoi vous avez choisi notre. هاد لي كيسيون خاصك ضروري تكون بريباري ليهم، ويقدروا يعطوك دي كيسيون من داكشي اللي قريتيه. ودابا غندوز نجاوبكم على لي كيسيون اللي سولتوني عليهم في الفيسبوك. وقبل ما نبدا ديديكاس لابتسام الزغدود اللي قالت لي قول لهم على المعاناه اللي دوزنا. حيت صراحه عانينا في، حيت ما كانش يحسب لينا انك تقدر تدفع لا ليسونس بروفيسيونيل قبل ما تخرج الريزلطه. المهم بقينا بقاو غير شي حتى خرجت الريزلطه عاد بدينا ندفعوا حنا لدوك لي ليسونس الاخرين اللي بقاو في الاخير. والحمد لله الخير فيما اختاره الله. داكشي علاش نحاول نبارطاجي معكم الماكسيموم ديكسبيريونس ديالي باش انكم ما تطيحوش في دوك ليكا، وتحاولوا انكم ديروا لا ليسونس بروفيسيونيل وتقبلوا فيه ان شاء الله. وديديكاس لخويا جمال حتى هو هذا صديق تيقرا معايا في ليسونس برو. نبداو باول كيسيون ديال رشيد الحتحوت. قالك شنو الشروط باش ندير ليسونس برو؟ خويا رشيد بالنسبه للشروط خاص يكون عندك باك بلس 2 وتكون على الاقل في لا موين جايب 12 على 20 تقدر تدفع الكونكور ديال ليسونس برو. هادشي في البيبليك. اما في البريفي راه خلص فلوس ديال ليسونس برو الا عندك باك بلس 2. راضيه بن اما احسن واش ندير ليسونس برو ولا نعاود لافاك من الاول باش نشد ليسونس؟ اختي راضيه من الاحسن انك ديري الالف بي، حيت غادي تربحي الوقت اكثر، ويمكن لك تكملي ماستر ولا شي حاجه ولا شوفي انت شنو بغيتي. من الاحسن تربحي الوقت. اما لا عاودتي من الاول لافاك ما كاينلاش تعاودي من الاول، حيت غتضيعي بزاف الوقت، واحد 4 سنين عاد تشدي لا ليسونس. اما الا زدتي واحد العام وتاخدي لا ليسونس راه مزيانه، ولكن ديري في البيبليك احسن حاجه. بالنسبه للراديو الا ما عندكش النقطه مزيانه تقدي تشوفي دوك لي برونش ديال ليسونس برو اللي ما تيدفعوش ليهم الناس بزاف. تقدو ياخذوا الناس غير اللي جايبين الدبلوم ب 11 ب 10 فهمتي، حيت ما تيكونش عندهم بنادم بزاف تقدي تدفعي وتاخدي لا ليسونس. اما الا كنتي باغا تخدمي انت شي خدمه في البريفي تقدي تدفعي ديري لا ليسونس بريفي. ديديكاس للجميله احمد الفيلالي حتى هي قرات معايا. حسنا فتح الله. فين ممكن ندفعوا إلى مدن وشحال لا نوط تقريبا؟ واش كاين الكونكور؟ اختي بالنسبه للمدن اللي تقدري تدفعي لهم على حساب دوك المدن اللي فيهم دوك لي زيتابليسمون بوبليك اللي تيديروا اللي دايرين ليسونس برو. انت غادا تشوفي على حساب المدينه اللي قريبه لك ولا على حساب البرونش اللي بغيتي انت ديري. لا نوت تقريبا دو سيليكسيون
اغلبيه يدوز سيرفر. واش كاين الكونكور على حساب اغلبيه كاين الكونكور اكري كاين. ندوزو للسعيده شونتوز. كاين واش كيدوزو شي اونتروتيان، تيدوزو لونتروتيان. المهم على حساب البرونش. في التيست اوغال يعني تيدوزوك لونتروتيان. راني هدرت من قبل على التيست اوغال، على دوك لي كيسيون اللي تيتحطوا. الا كنتو مهتمين لقيت بزاف الناس باغيين فيديو على تيست اوغال، غندير فيديو على تيست اوغال وكيفاش تجاوبوا على دوك لي كيسيون. ندوزو دابا لفاطمه الزهراء اللي قالت لينا انا في وجده بغيت نعرف شنو لي برونش اللي هنا نقدر ندير ليسونس. اختي على حساب لي زيتابليسمون بيبليك اللي عندكم تما، حيت دابا تنهضر على البيبليك، هي احسن حاجه خاصك دير ليسونس في البيبليك، تقلب على البيبليك. دونك انت خاصك تشوفي ديك لافاك اللي قريبه لك ولا ديك ليكول بيبليك اللي بغيتي انت تدفعي عليها. غتبقاي تدخلي للسيت ديالها، السيت غيكون عندهم سيت، غتدخلي في السيت غادا تلقاي واحد لا زون ديال ليسونس بروفيسيونيل. غتشوفي لي برونش اللي كاينين عندهم تما، وغتشوفي واش باغيه انت شي برونش فيهم، وغادا تبقاي تسناي الكونكور. ابتداء من الاخر ديال شهر 6 تيبداو يتلونساو لي كونكور حتى الاخر ديال شهر 9. المهم غادي انت خاصك تبقاي فهمتي حاضيه لافاك واش غتلوح داك ليسونس باش تدفعي ليه. واش تيسيليكسيونيو بلا نوت؟ تيسيليكسيونيو بلا نوت. على الاقل خاص تكون عندك 12 على 20 وتدوزي تيست اكري، ويقدر يكون لغات. انا دابا دوزيام اني العام الجاي نديرها، واخا لي ديبلوم كيبطاو علينا. تقدر تدفعي غير بلاطيستاسيون حتى تيعطوك لاطيستاسيون. ندوزو دابا لسلمى فارس اللي قالت لينا شنو هما لي فيليير اللي رخاص في لو بري بالنسبه لل بي بريفي. اختي ما نقدرش نقولك، ما عنديش شي فكره على هذا السؤال صراحه. ديزولي. فاطمه الزهراء شحال لا نوت اللي تيقبلوا بها؟ قلت لك ابارتيغ من 12 ل 20. رانيستا قلت لينا اين مدن فاش كتكون باسكو حنا في وجده ما كاينش بالنسبه صحاب او اف بي بي تي. اختي راني غتدخلي لداك السيت ديال لورينطاسيون الشباب، غادي تشوفي دوك لي ليسونس بروفيسيونيل اللي تيكونوا، وغتشوفي المدينه اللي قريبه لك وتقدي تمشي دوزي دوك لي كونكور. عثمان شحال النوط اللي قبلوا بها والمدن فاش كاينه؟ لا نوت 12 تيبداو من 12 على 20. المهم على حساب البرونش وداك الشيء. من الاحسن الواحد يحاول يضرب شي نقطه اللي تكون مزيانه، فهمتي. الواحد ديما يلعب على 14 الفوق. المدن فاش كاينه يعني فاش كاين ليسونس بروفيسيونيل على حساب لي زيتابليسمون بوبليك اللي كاينين. انت خاصك تشوف المدينه اللي قريبه لك والبرونش اللي باغي دير. وصلت للنهايه ديال هاد لا فيديو، نتمنى انكم تكونوا استفدتوا معايا. تعمدت انني ندير لكم هاد لا فيديو قبل ما يتلونساو لي كونكور ديال ليسونس بروفيسيونيل، باش تكون عندكم واحد الفكره واضحه على ليسونس بروفيسيونيل، تعرفوا شنو تختاروا وما تطيحوش في ديكا اكسبسيونيل. نتمنى ان الفيديو يكون عجبكم. الى عندك اي فكره او لا شي حاجه ما فهمتيهاش او لا المهم اي حاجه في راسك تقدر تخلي لي كومونتير. عجبك لا فيديو ما تنساش تابونا في لاشين وتخلي لنا واحد جيم وتبارطاجي مع اصحابك. مهم نخلي لكم نتوما الاختيار ان الفيديو الجاي بغيتوني نهضر لكم فيه سواء على ستاج ولا على لونتروتيان اورال، كيفاش تيدوز في ال بي وكيفاش تقدر تبريباري ليه مزيان. نتمنى انكم تكونوا استفدتوا من هاد لا فيديو. ما عجباتك شي حاجه خلي لي كومونتير، عجباتك خلي لي كومونتير، وما تنساش تابونا في لاشين وتبارطاجي الفيديو مع اصحابك. استودعكم الله.